للسنة الثانية على التوالي. التنس اللبناني على LBCI وال LDC. أقوى البطولات، كل الدورات المحلية والدولية، مختلف الأعمار والفئات بتلاقوا بأقوى التحديات. دورة بازيل مجرديش مفتوحة للتنس ب La Collina Country Club السبت 9 الشهر 4 بعد الظهر، مباشرة على LBCI وال LDC.